أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلى الله على خير خلقه محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلى الله على خير خلقه محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلى الله على خير خلقه محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلى الله على خير خلقه محمد.